ما بدي أسعل، مني مريضة، بس كل ما حدا يطلب مني أحكي بتزرك علي السعلة. هيدا الشي منه له سيمتوم أو تفسير طبي، لأنه هو طريقة من جسمنا لحتى يشعر بالراحة ويخفف الانكزايتي اللي عم نشعر فيها. وهيدا أمر بيشعر فيه أغلب السبيكرز لما يكونوا مش مرتاحين أو عم يشعروا بتوتر أثناء إلقاء سبيتش أو يشاركوا بانترفيو أو يشاركوا بكونفرسيشن على نطاق اجتماعي مهني أو أمام عدسة السوشيال ميديا. السعلة الفيلر ووردز مثل لما نقول أو أي صوت بنعمله قبل ما نحكي هو طريقة لجسمنا إنه يخفف الستريس ويشعر بالأمان.